حلوين، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو جميل وحلو وطعمه حلو. هنجرب الجديد من اتوال، كل الحلويات الجديده اللي نازله في اتوال اول مره هجربها معاكم دلوقتي. قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش تحطوا اللايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وشيروا الفيديو لاصحابكم عشان القناه تكبر واظهر معاكم في اقرب وقت. ويلا نبدا الفيديو. جبت النهارده 4 حاجات من اتوال. جبت النهارده اشهر كيكات منتشره على التيك توك واشهر كيكات منتشره على اليوتيوب. هنفتح العلبه ونشوف انا جبت ايه. تعالوا نجرب كيكه تريليتشي المشهوره جدا جدا على التيك توك. جبت النوعين اللي عنده، كيكه تريليتشي بالكراميل وبالزعفران. يلا نبدا ندوق كيكه تريليتشي بالكراميل. واو واو، شايفين شكلها عامل ازاي؟ شكلها تحفه. طبعا الكراميل، وهنشوف دلوقتي الكيك ده وفي لبن تحت غرقانه لبن كده والكريمه. يلا ندوق. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ حاجه كده يا جماعه وهميه وهميه، يا نهار ابيض، رهيبه رهيبه رهيبه. طبعا اللي في العربيه معايا هيقتلوني علشان انا بدوق قدامهم وهم قاعدين كل واحد ماسك شوكته ومستنيين يدوقوا. هوصفها لكم بسرعه كده. كيك دايب كده في اللبن، دايب في الكريمه، دايب في الكراميل، يعني حاجه كده يا جماعه اقسم بالله ما دقت زيها في عمري. الكيك ده يعني هياخد مثلا يعني مليار من 10، يعني ملوش تقييم. هو حاجه كده خرافيه يا جماعه، مش قادره اشكر فيها اكتر من كده. تعالوا ندوق تريليتشي اللي بالزعفران. اول واحده يا جماعه كده خلاص خلصت على طول. ندخل بقى على تريليتشي اللي بالزعفران. بصوا شكلها عامل ازاي، رهيبه رهيبه. لونها اصفر وطبعا حاطين زعفران على الوش. تعالوا ندوق. جامده جدا برضو. الزعفران ملوش طعم. الكيك هنا اتخن شويه من الكيك اللي في الكراميل. هنا الكيك برضو دايب وكل حاجه، بس الكيكه تخينه فباينه اكتر، فاهمين؟ في الكراميل الكيك قليل مع الكراميل مع الكريمه. طعمها دي حلوه برضو جدا جدا يا جماعه، بس اللي بالكراميل هي اللي عجبتني اكتر. بس برضو كيكه تريليتشي اللي بالزعفران حلوه جدا يا جماعه، يعني اختراع جامد قوي قوي يعني. تعالوا ندوق المفاجآت اللي بعد كده. نجرب ايه تاني؟ اشهر كيكه على التيك توك دلوقتي يا جماعه هي الكيك التركي دي. كنت بقعد اشوفها على الانستجرام واقول الله امتى اسافر تركيا عشان اجربها. لقيتها دلوقتي في اتوال. تعالوا نجربها. طبعا الكيك ده اسمها صعب جدا فهحاول اقوله معاكم كده ومحدش يتريق. سانت بستيان، سانت بستيانو او حاجه كده، مش عارفه بصراحه، بس اشهر كيكه على التيك توك. طبعا معاها صوص شوكولاته وهي دي شكلها. مش عارفه بقى هي كيك بقى ولا كريمه، بصراحه انا هكتشفها معاكم دلوقتي. يلا ندوق. اول حاجه طبعا هنحط عليها الشوكليت. مش هعرف بقى اقلبها واعمل الحركات بتاعه الانستجرام دي، فانا هحط الشوكولاته من فوق عادي. بما ان بقى احنا في الشتاء والشوكولاته متجمده، فانا مش هعرف بقى ايه احط الشوكليت بقى واعمل حركات بقى اللي هي الشوكولاته سايحه وانزلها عليه كده. فانا ايه بفرد الشوكولاته كده عليها عشان اعرف ادوق معاكم الكيكه اللي عامله يعني ضجه دي. فيلا ندوق اهو. بصوا يعني انا غرقتها شوكولاته. انا هدوق الكيك لوحده عشان يعني استطعم الكيك. هي قريبه من التشيز كيك بس مش التشيز كيك العادي يعني، لا الكيكه كده تقيله. اللي فيها برضو لذيذه معاها، هي حلوه مش وحشه. طبعا كمني دقت حاجات فظيعه كده بتدوب كده في اول الفيديو، فدي بالنسبه لي حاساها تقيله، فدي هقيمها كده بالنسبه لي يعني هقيمها 8 من 10. تعالوا ندوق رابع حاجه معانا.
يلا هنجرب اخر كيك معانا وهو الهاني كيك. والكيك ده والله بقالي فتره نفسي اجربه، بشوفه في ستاربكس ونفسي اروح اقعد كده في الرواقه ومع قهوه، بس مش عارفه اعمل الخطوه دي وانزل. المهم لقيته كمان في اتوال هاني كيك، شكلها يا جماعه خطيره خطيره بجد. ويلا ندوق الهاني كيك من اتوال. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتحطوا اللايك عشان الفيديو يترفع، وتكبروا القناه معايا علشان اظهر معاك في اقرب وقت. حاسه ان الكيك كده هي حلوه مش وحشه، بس مختلفه، يعني حاسه ان فيها جوز هند. الكيك كده طعمه مختلف، مش كيك عادي. مش عارفه هو ليه لونه غامق، مش عارفه هو مستخدمين دقيق نوع معين، دقيق اسمر او ايه، مش عارفه بصراحه. برضو السكر مظبوط جدا جدا. ناكلها كلها مع كوبايه قهوه هتبقى جامده جدا يا جماعه. بس هي ما ابهرتنيش، بس هي حلوه بس ما ابهرتنيش. فانا هقيمها الهاني كيك 8 من 10. يا رب تكونوا اتبسطتوا بالفيديو، وانا اتبسطت جدا جدا. الفيديو كان حلو جدا، والحاجه اللي انا جبتها كلها بصراحه عجبتني جدا وعجبت اللي معايا، وانا اول فعلا مره اجربها معاكم في الفيديو ده. يا رب يكون عجبكم الفيديو، متنسوش تحطوا لايك، ولو عايزين اجرب حاجه معينه اكتبوها لي في التعليقات، واستنوني في فيديوهات جديده. اكتبوا رايكم في التعليقات على الفيديو، وقولوا لي ان احنا هنروح نجرب الحاجات دي من اتوال، واستنوني فيديوهات جديده، وباي باي. It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew.